تحية طيبة متابعينا الأوفياء أينما كنتم. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اليوم سأقدم لكم محلول فموي للشرب سيرو، اسمه التجاري بيلمو فلويد، الملقب بالسيرو الأخضر. كيحتوي على مكونات طبيعية فعالة كتساعد في علاج اضطرابات إفراز الشعب الهوائية عند البالغين الذين يعانون من السعال أو بما يسمى الكحة، وخاصة علاج السعال النخامي، حيث يجدون صعوبة في طرد وإخراج البلغم الذي هو مادة تتكون من لعاب ومخاط، مما يسبب ألما في الصدر، لا سيما عند التنفس أو التحرك أو عند السعال مرة أخرى، ويكون مزعجا جدا، قد يحرمك من النوم ويعيق راحتك. فهذا الدواء يعتبر علاج فعال جدا لتنظيف وتطهير الصدر، ويساعد على طرد والتخلص من الإفرازات النخامية على مستوى القصبة الهوائية. هذا الدواء له مجموعة من الموانع، حيث يمنع استعماله للأشخاص الذين يعانون من حساسية تجاه أحد المكونات، ويمنع استعماله للمرضى الذين يعانون من السكري وقصور كبدي أو الصرع أو يعانون من مرض مزمن في الشعب الهوائية أو الرئتين. وكذلك يمنع على الأطفال أقل من 15 سنة، وعلى المرأة الحامل والمرضعة، وحتى المرأة التي اكتشفت أنها حامل أو تخطط للحمل، لعدم وجود دراسات وبيانات سريرية تؤكد سلامة استخدامه في هذه الحالات. قد يتفاعل هذا الدواء مع بعض الأدوية الأخرى، لهذا يجب إخبار الطبيب أو الصيدلاني بجميع الأدوية والمشروبات أو الفيتامينات التي تتناولها، خاصة مضادات الفطريات، مضادات الاكتئاب والقلق، أدوية مرضى السكري، المشروبات الكحولية، بالإضافة إلى مضادات تخثر الدم الفموية. كباقي الأدوية، ممكن أن يسبب هذا الدواء مجموعة من الأعراض الجانبية والتي لا تحدث عند الجميع، فالبعض منها شائع وآخر نادر، وغالبا ما تكون هذه الآثار الجانبية بسبب الإفراط في تناوله وعدم احترام الجرعة المحددة، مثل غثيان، قيء، ألم في البطن والمعدة، كذلك دوخة، ضعف في العضلات، تهيج وعصبية، وممكن ارتباك، وعدم انتظام ضربات القلب، ضيق التنفس، بالإضافة إلى ضعف اليقظة وفقدان التركيز، لأنه يحتوي على نسبة من الكحول. لهذا يجب أخذ الحيطة والحذر عند القيادة أو استعمال الآلات الخطرة. في حالة ظهور هذه الأعراض واستمرت أو زادت عن حدها، فمن الضروري إخبار الطبيب أو الصيدلاني بذلك. بخصوص طريقة الاستعمال، يتم تناول ملعقة كبيرة تحتوي على 15 مل 3 مرات في اليوم بعد الفطور والغداء والعشاء. مدة العلاج من 8 إلى 10 أيام كحد أقصى. تدوم مدة الاحتفاظ بالدواء بعد فتحه هي 15 يوما، مع غلق قنينة الدواء بإحكام بعد كل استعمال. ثمن هذا الدواء فهو 18 درهم، متوفر في جميع الصيدليات. وإلى هنا نصل إلى ختام هذا الفيديو. لا تنسوا مشاركته مع كل الأحباب والأصدقاء والعائلة حتى تعم الفائدة. وكل من يعاني من السعال النخامي، حاولوا أن تشاركوا مع هذا الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديد، وكذلك التفاعل مع الفيديو بإعجاب وترك تعليق إن كانت عندكم أي أسئلة. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.